ازيكم؟ انا في المكتبة راعوا الصوت. لو حد بيعرف يعلي الصوت يعلي على الاخر عشان انا مش هعرف اعلي صوتي على كده. تعرفوا ايه البتاع ده اسمه روبيك كيوب. ده عملوه تقريبا في الثمانينات. معرفش حد شخصيا بيحله غير واحد بس، مش عشان هو صعب بس عشان حاجة واحدة بس. كل الناس بتفكر تحله بدماغها، مش بتتعلم ازاي الاول شكله وكل مكوناته، لا بتحاول تشغل دماغها على طول من غير ما يبقى عندها اصلا معلومات عنه. هي شايفاه مكعب قدامها لكن انا شايفه مش مكعب، انا شايفه صفر. ده الاختلاف اللي الناس بتفكر فيه. المكعب ده برضو عبارة عن ايه؟ زي مشكلة كده قدامك، لازم تدرسها الاول علشان تعرف تحلها بعد كده. بس هي دلوقتي بقى مكعبلة، مشكلة مكعبلة. طب عشان تعرف تحله هتعمل ايه؟ لازم تفهمه الاول، تتعلم هو بيتحل ازاي. هو مش تتعلم هو بيتحل ازاي، يعني هو ليه طريقة ثابتة. والفكرة انك تعرف كل جزء منه عامل ازاي. انا مش هشرح طريقته بس هقول حاجة بسيطة فيه. يعني مثلا لو تلاحظوا هنا مثلا، هنا ده مكعب ليه وجهين اهو باين. ده مكعب مثلا ليه 3 اوجه، واحدة اهي وواحدة اهي وواحدة اهي، يبقى 3. 1 2 و3. في بقى مكعب ملوش غير وجه واحد هو ده، يبقى كده في 3 انواع من المكعبات. هتحداكوا اصلا اللي في حد هو كان بيحاول يحله، انا عارف ناس كتير معاهم المكعب ده، بس هتحداكوا حد كان بيحله فكر بالطريقه دي. يعني دي بدايه حل المكعب. يبقى انت فهمت نقطه هتساعدك على كده. ماشي، هحله لكم دلوقتي وبعد كده اكمل كلامي. زي ما انتوا شايفين اهو اتحل. الفكره مش اللي انا ابقى عبقري ولا بعرف احل اللي محدش بيعرف يحله. الفكره ان انا فاهم كل قطعه فيه بتتحرك ازاي، ومش هتبقى موجوده الا في مكان معين. هو ده يعني اللي يخصه. هو ده المكان اللي لو اتحط في حته تانية ما ينفعش. مش مجرد بجيب الابيض جنب الابيض والاخضر جنب الاخضر وخلاص، لا، عرفت كل حاجه فيه بتتعمل ازاي. طب ايه الفكره من اللي انا بقوله ده؟ الفكره انك انت اي حاجه تكون داخل عليها او اي حاجه بتتعلمها ما تاخدهاش انك انت بعقلك بس هتقدر تعملها. انت ممكن تتعلم او تاخد معلومات بسيطه عنها وتحلها بسهوله جدا، مش بقى توجع دماغك وتعملها. لا، انا كل مره عشان انا عارف كل مكعب مكانه المفروض يبقى فين وشكله عامل ازاي، بعرف احطه في المكان الوحيد اللي ينفع يتحط فيه. هي دي بس الفكرة اللي انا عايز اوصلها. وبعد لما هتفهم اول حاجة في اللي انت بتتعلمها دي وتعرف تعملها، هتروح لحاجة اصعب منها تانية وتبدأ تتعلمها وتعملها. يعني انت اتعلمت الحاجات البسيطة الاول وبدأت تطبقها وتعملها، هتيجي تلاقي الحاجة اللي اصعب منها شغال عليها على طول. لكن لو انت مسكت الحاجة البسيطة وانت اصلا مش فاهمها هتبقى اصعب مما تتخيل. لكن لو فهمتها وبدأت تشتغل عليها هتلاقي الموضوع ماشي تمام معاك زي الفل. وبعد لما هتتعلمها هتلاقي نفسك وصلت للحاجة اللي اصعب منها، وده برضو بتفهم هي ماشية ازاي وبرضو بتحلها. ده ملخبط اهو، قبلوني كمان شوية هيكون متصلح. المكعب اتحل. لو عايزين تشوفوا المكعب وبيتحل انا هحطه في الديسكريبشن الفيديو وانا بحله، لان انا بحله في اكتر من نص ساعة. مكنتش حابب اضيع وقت في الفلوج ابينه ازاي بيتحل. 5 في 5 دوت كارثة، او انا لسه ما اتمكنتش من الشغل عليه كويس. المهم خلاصة الكلام اللي انا عايز اقوله ان مش دايما الذكاء بيبقى هو من الذكاء انك انت تستخدمه.
ساعات بيبقى من الذكاء انك تتعلم او تعرف معلومات عن الحاجة اللي انت داخلها، وبعد كده تستخدم ذكائك بعد على المعلومات ديت وتستخدمها وتطلع النتيجة اللي انت عايزها. كمثال لكده، لو عندك امتحان لغة مثلا، لو هتقول انا بذكائي وبشوية اللغة اللي انا عارفهم ايا كان اللغة، حتى لو كان عربي بس انت مش عارف شكل الامتحان، عمرك ما هتجيب مجموع او عمرك ما هتجيب تقدير فيه زي ما انت عارف شكل الامتحان عامل ازاي، النقطة الاولى عاملة ازاي والنقطة التانية عاملة ازاي والنقطة التالتة عاملة ازاي. هي دي الفكرة اللي انا عايز اوصلها، انك انت لم معلومات قبل ما تبدأ تنفذ. بس في حاجة برضو، متلمش معلومات كتير وتفضل تلم من هنا وتلم من هنا وفي الاخر تكسل وتلاقي المعلومات كترت قوي وما نفذتش انت اي حاجة. يعني حاول توازن بين انك تلم المعلومات وانك كمان تنفذ. بغض النظر عن الكلام اللي انا قلته اصلا، المهم انكم متعرفوش تحلوا البتاع ده. اللي بيعرف يحله، لو حد يعني بيعرف يحله، يبعت لي الفيديو وهو بيحله او يوريني بطريقة ما ان هو بيعرف يحله. يلا سلام.